Hello guys، شلونكم؟ اخباركم؟ يا مساء الخير، يا مساء النور. شكو ماكو؟ ايش تسوون؟ بالنسبة لي أنا من أول البارحة ما نايمة، نفس ماكو. أي والله، يعني النفس رايح، بس ما يخالف، مو مشكلة. أنا فرحانة وممتنة وأني very happy، وإن شاء الله كل الحوامل يا رب يجيبن على خير وسلامة، والنونوات يطلعون بخير وسلامة إن شاء الله. هاي أحلى شي، يعني يطلعون بصحة جيدة والله يحميهم دائما. الباقي صار سوالف، جبت ما أعرف شنو، تقعد تسولف صديقاتك، كلها صار سوالف تروح. المهم نشوف النونو، المهم نقرص النونوات، نعضهم، نقعد بالليل هيك نتفرج عليهم، ماكو نوم. انا مستعدة 40 يوم ما انام، انا اريد اباوع. هسه تقولوا لي كلنا هيك كنا نقول، لا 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 لا، اني متحمسه، اني اعرف روحي متحمسه. اني من هسه جدولت حياتي، انام الصبح، اقعد بالليل. راح اجدولها يعني بالايام الجايه، راح اجدولها انه انام الصبح، اقعد بالليل 40 يوم. هو مو كل النونوات ما ينامون بالليل؟ اني هم راح انام. يعني شلون حياة رمضان، نقعد بالليل ونسهر بالليل وننام الصبح. راح اجدول هال40 يوم، يعني ان شاء الله، ان شاء الله. انت مو مشكلة، انا بايقة هوا من الهرمونات، ايش راح يصير؟ شوف، انا هسه good، يعني هرموناتي good. ما اقول لكم مرات اتعارك، ابكي، اعيط، مرات قليلة، بس الاكثرية اطلع واضحك. وهاي اذا هيجي okay، اذا اكو شي ما اعرفه قولوا لي اياه. يقولوا لي كل يوم بال direct، يخافون النساء الحوامل واللي عندهم تجربة، يقولوا لي جيهان راح تبكين وتحسين روحك راح تنتحرين. يعني صدق لو كذب؟ يعني لهالدرجة؟ يعني ما أحب أصير كئيب، أنا دائما أحب أضحك وأفرفش وأنا أعترف يعني خاصة بهاي الفترة هرموناتي يعني قابة، ما دا أطيق أي أحد، ما دا أطيق، أريد أذبح أي أحد أشوفه قدامي. بس والله هم يضوجون الناس، يعني كل ما أدري، ما أدري هرمونات، ما أدري أني متحسسة، ما أدري. بس هو أكو شي ما أعرفه راح يصير بعدين، يعني بهاي الفترة مال نفاس، يعني صدق هيك يعني خايفة كلش بايقة هوا. وهذا العطر من يتذكره؟ تقريبا قبل، لا والله سنتين، اي والله سنتين. شلون تركض الدنيا هيك وقت! لا والله حتى قبلها، مو يعني شهر الثامن، قبلها شهر السادس، السابع استخدمته. يجنن هذا، كلش احبه، Liquid Brown، دافي على حلو على قرفة على ناعم حمضيات، الخلطة ما تجنن. راح افتحها لكم واشوفكم. هذا الاصل بايدي وعندكم هذا ال copy. طبعا هذا الاصلي هسه راح اشوفه لكم انه هو ايش قد باختلاف كلش قوي ويا ال copy، واحذروا التقليد. طبعا مسكي عنبر هماتين، وشكله يجنن لان بي سوارافسكياية كلش حلوة، romantic، عطر يجنن، والفانيلا والقرفة منطيه فد عطر نازوكي وهيك ثقيل مال يعني ليديات elegant، لان هو رجالي نسائي هماتين. فشوفوا، دائما اقول لكم احذروا التقليد. هذا الاصلي اللي بيه ابيض وذهبي، لوجو كرم العطاء مال الشركة، هيك يكون ال sticker هذا ابيض. هذا ال copy يكون كله كبير، اللوجو مال كرم العطاء وكله ذهبي. هذا ال copy، دير بالكم من عنده. انا احب افتح طبعا هذا لان اجاني من الشركة، بقيته بأربيل، ما جايبته وياي، فالبارحة وصلني من الشركة. شوفوا بهاي السوارفسكي، كلش حلو، عطر راقي. شوفوا الداخل مالته. هذا هم من العطور اللي ذكرني بفترة الأردن، عمان، لأن كنت ماخذتهن وياي وهناك أحكي لكم عنهن. فمن أبخهن العطر وين ما أروح، مثلا أبخها أنتقل لذاك المكان. اكو عطور لحد هسه أستخدمها أرجع سنة 2019، 18 نهاياتها، من كنت بباريس، تخيلوا. فالعطر كلش يذكرني بهذاك الوقت. كلش يحفز الذاكرة، ومرات يأذي بصراحة، ومرات لا، ذكريات حلوة. يعني هذا العطر يذكرني بذكريات حلوة ويا أصدقائي بعمان، كلش هواي تونست بالسفرة مال عام. فشوفوا جماليته، شوفوا، يعني هذا تشتريه تخليه تحفة فنية، تحفة فنية، هيك تخليه على التواليت، كلش حلو. شوفوا كله هيك الزوارفسكي. الله الله، وين ما ادخل يقولوا لي جيهان شنو عطرك؟ خليط هذا العطر الكلش راقي و elegant. شنو هذا خليطه؟ راح تحبوه كلش هوايه، القرفه، البرتقال، زهره البرتقال يعني القداح، راح تحبون كلش هوايه بيه. فشي انا كلش احب الهيل، بس مو طاغي عليه الهيل هيل، لا، ويا البرغموت مثل ما قلت لكم، والقرفه والفانيلا، والهماتين عندكم المسك واخشاب الغابات وحلوة اللوز. فمنطيكم فد خلطة حلوة تجنن، يعني من تشتميها ما يكل جلدك، يعني فد شي كلش wow. بس دير بالكم من التقليد، ارجع واقول هذا الاصلي. شوفوا من كرم العطاء.